السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايين مع بعض هنعمله ايه؟ هنعمله غدا النهارده بتاع يوم الجمعة، حاجة سهلة كده وسريعة. هنعمله ايه؟ هعمل صينية بطاطس محشية. همسك البطاطس اقورها كده وهحشيها لحمة مفرومة وهرصها ايه في الصينية، وهغطيها بصوص بشاميل خفيف. هتدي برضك ايه طعم ايه كده جديد. هوريكم انا بقور البطاطس ازاي. انا قشرتها وعملت لها قاعدة كده، واللي انا طلعته من التقوير انا ما رميتهوش، انا غسلته وشطفته وبصفيه. هحطه في ارضيه الصينيه اللي انا هشتغل بيها. ليه بقى؟ عشان لما انا اجي كده، ثواني بس هوريكم بعد كده ايه نكمله مع بعض. لما انا هاجي كده اهوت هحشي البطاطسايه، يعني حشيت كده البطاطسايه اهي. ما تيجي بقى توقفي البطاطسايه كده، بصي كده بتقف عشان الايه الحشو اللي تحت دوت، وفي نفس الوقت مش هنرموه. ماشي. يلا بقى ايه نقوره الاول كده مع بعض، وبعد كده نحشو ايه مع بعض. بعمل لها قاعده كده عشان ابتدي اقور ايه منها، وببتدي اقور كده واحده واحده. ولاحظوا ان البطاطس ناشفه، فيعني ايه ما تشتغلوش بذمه، اشتغلوا كده ايه بالراحه، واحده واحده كده وتطلعي ايه اللي فيها. خدي بالك ان البطاطسيه ايه قصيره، يعني ما تخشيش بكل المقوره فيها. يعني دايما لما تيجي تقوري حاجه عشان ما تبوظهاش، شوفي حجمها قد ايه وخلي ايدك كده تحكمها ان انت ايدك ما تعديهاش. طبعا كده انا بقول لبناتي ايه الصغننين اللي كده ايه جديد عليهم. فكده بقت حجمها ايه حلو. طيب هنا تتصفى. هعمل واحده تانيه برضك كده، هبدا من النص وابتدي ايه اقور. برضك ايه قورتها اهي. هبتدي بقى اصفيها كده. ماشي. هبتدي اصفي دول تاني كمان. وهاجي بقى ايه نحشو بطاطس. اما تحشي البطاطس ما تجيبيش بطاطسايه كبيره، جيبي بطاطسايه كده صغننه عشان تبقى شكلها حتى في الاكل حلو. وهعمل جنبها رز بالشعريه. انا مش بوقف الكاميرا عشان تشوفوا هي قد ايه، مجرد ما انت قورتيها هي بقت الموضوع سهل، سهل وسريع كمان، وجميله قوي يا بنات. في العزايم بقى في رمضان كده، كل سنه وانتم طيبين، رمضان على الابواب اهو. من الحاجات برضك الجميله بتبقى في الايه في السفره.
يعني كده بقى هبتدي اعمل ايه؟ هعمل البشاميل الخفيف. يلا مع بعض ايه؟ نشيلوا بس الحاجه ونروح على النار نعمله البشاميل. وانا كده بعمل البشاميل حطيت معلقه سمنه ومعلقه دقيق. انا مش عايزه دقيق كتير عشان انا عايزه بشاميل ايه؟ خفيف. المسكه شم بس ريحه الدقيق وهنزل بالايه؟ باللبن. هنزل بقى نص كيلو لبن كده مره واحده. معلقه ملح عشان البطاطس ما فيهاش ملح، الملح في اللحمه المفرومه بس. اصبر بس عليه يغلي واطفي عليه. بصوا كده بقى البشاميل بدا ايه؟ يغلي معايا وبدا يديني سماكه كده شويه. انا مش عايزاه ايه؟ يتقل اكتر من كده. عايزه بس اوريكم السماكه بتاعته. كده ايه؟ ولا تقيل ولا خفيف، ولا خفيف قوي ولا تقيل. يلا كده بقى ايه؟ ننزله على البطاطس كده. انا بس نيمت البطاطس عشان لما اجي اغطيها ما تبقاش البطاطسايه ايه؟ عاليه. يلا كده بقى نحط البشاميل. شايفين بقى كده البشاميل الخفيف ازاي؟ انا في الوقت دوت انا مولعه الفرن. هدخلهم الفرن بس مش هدخلها الفرن عريانه، هدخلها الفرن متغطيه. هغطيها بورقه زبده ورقه فويل وادخلها وادور عليها. لما البطاطسايه تستوي هحط عليها وشها جبنه موزاريلا وادخلها تاني. بس انا في الحته دي هوريها لكم كمان. وعقبال ما تستوي هبتدي اعمل رز بالشعريه عشان اقدمه معاهم. وكده الشكل النهائي يا بنات زي ما انتم شايفين، وشها احمر اهو. وعملت جنبها وريهم يا سمر رز بالشعريه. ماشي، يلا بقى كده نغرفه. سموا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وبصوا كده يا بنات بقى، بصوا مستويه ازاي وجميله.
حلو كده. اوريكم بردك الحشو اهو كده جوه. انا غطيتها ولما استوت حطيت لها الموزاريلا ودخلتها تاني بقى تاخد ايه وش. بص مستويه اهي كده وجميله. جربوها ومستنيه ارائكم وتعليقات كل ما نحرمش منها، واشوفكم في فيديو جديد. وده كان فيديو سريع وسهل وبسيط كده، جربوها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.